ساهر زاهر لهيبي والشمس هاي. عالسلامة ومرحبا بكم الناس الكل في فيديو جديد على ال chaîne YouTube نتاعنا انكس بيت ام ال بيت Tunisie. رجعت لكم فيديو جديد على essentiellement اليوم على ال Melbet، خاطر برشا عباد نشوف فيهم في ال groupe عندهم مشاكل في تخريج الفلوس. الحقيقة نحب نعاونكم، نحب نوريكم كيفاش. الحقيقة انا ال site هذا نستعمل فيه من 2016 2017، ذولي 7 8 سنين توا عندي نستعمل فيه، والحقيقة لا عندي معه مشكلة. علاش؟ على خاطرني نعرف كيفاش نعمل compte، نعرف كيفاش نصب الفلوس، نعرف كيفاش ندخل الفلوس، اللي هي انا تو مش نوريه لكم، اللي هو من كيفاش تعمل compte validé و vérifié، اموره واضحه، ما تستحقش حتى كل اوراق وكل شيء. به، اول حاجة نبداو بها اللي هي registration. انا ننصح اي واحد عنده compte يمشي يعمل compte جديد باش ال compte نتاعو يكون vérifié et validé، باش ياخذ les bonus نتاع نهار الاثنين والبونوس تاع l'inscription وال bonus تاع نهار الجمعة اللي هو ديما 100%، وباش ال compte تاعك يكون validé و vérifié، ما تعرضكش المشاكل نتاع التخريج او يقول لك ابعث لنا اوراق خاطر شنو. به، ديما لا كي تعمل inscription، اللي عنده، حتى اللي عنده compte جديد يعمل compte جديد، اللي عنده compte قديم plutôt ويعمل compte جديد بال code promo اللي هو TUN bonus. هذا ال code ال promo الوحيد اللي في تونس اللي ما استعرف به في ال Melbet نتاع تونس كامله. هاكا تشوفوا فيها ال Melbet هاي مع العالم التونسي. هذا ال code promo الوحيد اللي مستعرف به باش يكون عندك ال compte نتاعك validé، اموره واضحه. تعمل registration اللي هي ماهيش صعيبه، تنزل عليها وبعد يجيك الروبو هذا، حكاية فارغه، من مش برشا وقت، تحط الكورة في بلاصتها. انا راني نستعمل معكم في ال site web، ما عنديش l'application، donc نستعمل معكم في ال site web. هذا يعطيك ال ID نتاعك ويعطيك هذا ال mot de passe، هذا ما تنجم تبدلهم بعديك، ما هوش مشكل. اول حاجة تمشي تعملها اللي هي تدخل ال profil personnel نتاعك، تعمر هذوما الكل او اسمك ولقبك. ال formulaire هذا تعمر même pas دقيقه، دقيقه، دقيقة ونص يشدك من وقتك. تحب تبدل mot de passe تبدل mot de passe، تحب تطلب numéro التليفون تجي تطلب numéro التليفون. numéro التليفون نعاودها لكم، راهو برشا واحد يسالوني، راهو صدقوني كل نهار يجيني أربعة خمسة واحد يسألوني: يا أخي numéro التليفون نتاعي أنا استعملته في compte قديم ونحب نعمل في compte جديد ما نجمش. راهو numéro التليفون ما هوش حاجة لازمة، ما هوش حاجة أكيدة. donc الايميل ممكن حاجة اكيده، اما ال numéro التليفون لا. وصبين الفلوس، صبين الفلوس اللي هو كل حد وكيفاش مش يصب. تنجم تصب DD 7 اللي هي سهلة على الاخر. مثلا تحب تصب 10 دينارات، تعمل 10 دينارات، تبعث 10 دينارات لل numéro هذايا 48، تبعث له الفلوس وتعمل capture على ال reçu. وبعد كده هنا تجي تحط numéro DD 7 نتاعك، تجي تحط ال capture نتاعك لهنا وتحط numéro d'autorisation اللي موجود في ال capture نتاعك. سهلة على الاخر، même pas 5 10 minutes، 10 دقائق يوصل لك الفلوس نتاعك. هي اللي هي نفس الحاجه، مش تكون الفلوسي تهز ال numéro هذايا تكوبيه ولا تسكاني ال code QR هذايا، تهزو لل application تاع فلوسي، تسكانيه وتبعث فلوس او minimum 5000، تحط numéro فلوس نتاعك، الاسم واللقب وال capture اللي انت بعث له الفلوس هذوك. تعمل juste ال formulaire هذايا، الفلوس نتاعك توصلك في 10 دقائق maximum. sinon العباد اللي تحب تصب بال Binance، بال crypto، هذو موجودين بالكريبتو، حكاية سهلة على الاخر. بالرسمي العباد ما يصدقوش اللي بدو يكذبوا عليكم. راهو نحكي معكم معناتها من page officialisée و accréditée من Melbet تاع تونس. ما صدقوش العباد تكذب عليكم، راهو صدقني برشا متحايلين. اما هذوما احنا ما وصلنا حطيناهم، ما وصلنا ال numéro هذايا حطيناه احنا في ال site، لان احنا متاكدين اللي هو انسان ثقة واموره واضحه. كيف كيف ال numéro هذا نتاع فلوسي ما وصلنا حطيناه احنا في ال site، على خاطر هذا يضر بالسمعه نتاعنا واحنا ما يساعدناش. به، مش نرجع لكم لتخريج الفلوس. التخريج الفلوس اللي هي ال withdraw هي، ولا تلقاها كلمة retirer، تنزل عليها، تنجم تخرج فلوس، تنجم تخرج بالكريبتو، الكل موجودين. كيفاش تخرج الفلوس؟ par exemple تحط هنا ال montant اللي تحب تخرج، مثلا 10 دينارات، تحط ال numéro نتاعك، فلوسي اللي هو كذا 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 كذا، وكهو، كي سهلة على الاخر. essentiellement لازم يكون عندك ال compte نتاعك validé و vérifié باش ما تعرضكش المشاكل نتاع الصبان وتخريج الفلوس. والحاجات هذيك الكل. ان شاء الله نكون نفعتكم الناس الكل. ان شاء الله تستحقوني في اي حاجه، donc كونتاكتوني على ال page نتاع الفيسبوك نتاعنا 1xBet MAB Tunisie. مرحبا بكم الناس الكل، وان شاء الله نهاركم طيب.